أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحرير حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ثم أتبع سببا، أي سلك طرقا ومنازل حتى إذا بلغ مطلع الشمس، أي موضع طلوعها، وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. قال قتادة والحسن: لم يكن بينهم وبين الشمس ستر، وذلك أنهم كانوا في مكان لا يستقر عليه بناء، فكانوا يكونون في أسراب لهم، حتى إذا زالت الشمس عنهم خرجوا إلى معايشهم وحروثهم. وقال الحسن: كانوا إذا طلعت الشمس يدخلون الماء، فإذا ارتفعت عنهم خرجوا يتراعون كالبهائم. وقال الكلبي: هم قوم عراة يفترش أحدهم إحدى أذنيه ويلتحف بالأخرى. قوله عز وجل: كذلك، قيل معناه كما بلغ مغرب الشمس كذلك بلغ مطلعها، والصحيح أن معناه كما حكم في القوم الذين هم عند مغرب الشمس كذلك حكم في الذين هم عند مطلع الشمس. وقد أحطنا بما لديه خبرا، يعني بما عنده ومعه من الجند والعدة والآلات. خبرا أي علما. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين. قرأ ابن كثير وأبو عمرو وحفص السدين وسدا، ها هنا بفتح السين. وافق حمزة والكسائي في سدى، وافق حمزة والكسائي في سدى في سدى. وقرأ الباقون بضم السين وفي ياسين سدى بالفتح حمزة والكسائي وحفص. وقرأ الباقون بالضم، منهم من قال هما لغتان معناهما واحد. وقال عكرمة: ما كان من صنعة بني آدم فهو السد بالفتح، وما كان من صنع الله فهو سد بالضم. وقاله أبو عمرو. وقيل السد بالفتح مصدر وبالضم اسم، وهما ها هنا جبلان سد ذو القرنين ما بينهما حاجزا بين يأجوج ومأجوج ومن ورائهم، وجد من دونهما قوما، يعني أمام السدين، لا يكادون يفقهون قولا. قرأ حمزة والكسائي يفقهون بضم الياء وكسر القاف على معنى لا يفقهون غيرهم قولا. وقرأ الآخرون بفتح الياء والقاف أي لا يفقهون كلام غيرهم. قال ابن عباس: لا يفقهون كلام أحد ولا يفهم الناس كلامه. حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله جل وعلا في قصة ذي القرنين: ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. يخبر سبحانه في هذه الآيات أن ذا القرنين عليه السلام أخذ طريقا آخر وسلك فجا آخر من فجاج الأرض ليصل إلى أبعد مكان من المشرق بعد أن وصل إلى أبعد مكان من المغرب ليقف على من يسكن تلك الناحية من البشر ليقيم فيهم أمر الله جل وعلا ويأطرهم على الحق وعلى التوحيد ويقيم فيهم القانون الحق الذي اتخذه في تطوافه. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. وقوله ثم أتبع سببا أي اتخذ طريقا ومسلكا يتوصل به إلى مراده من التحول من مغرب الشمس إلى مطلعها حتى إذا بلغ مطلع الشمس. قراءة الجمهور مطلع بكسر اللام وقرأت بفتح اللام مطلع وهي قراءة ابن كثير والمطلع بالفتح الطلوع. قال ابن الأنباري هذا هو الأصل. ثم إن العرب تتسع فتجعل الاسم نائبا عن المصدر فيقرؤون حتى مطلع الفجر بالكسر وهم يعنون الطلوع ويقرأ من قرأ مطلع الشمس بالفتح على أنه موضع بمنزلة المدخل الذي هو اسم للموضع الذي يدخل منه. ولا خلاف بين أهل العربية في أن المطلع والمطلع كلاهما يعنى بهما المكان الذي تطلع منه الشمس. وقوله تعالى حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا يبين الله جل وعلا في هذه الآية الكريمة أن ذا القرنين عليه السلام سار حتى بلغ أقصى مكان من المشرق تطلع عليه الشمس ليجد عنده أقواما وصفهم الله بأنه لم يجعل بينهم وبين الشمس سترا والساتر هو الحاجز. واختلف المفسرون في معنى ذلك على قولين. الأول أن أرضهم لا يثبت فيها بناء هشة رقيقة لا يثبت فيها بناء فهم يستقرون في الأرض في أسرابها وكهوفها من شدة الحر فإذا زالت الشمس خرجوا إلى معايشهم. قال قتادة ذكر لنا أنهم بأرض لا يثبت فيها شيء يعني من الأبنية فهم إذا طلعت الشمس دخلوا في الأسراب حتى إذا زالت الشمس خرجوا إلى حروثهم ومعايشهم. ويقال أنهم من الزنوج. وقال مقاتل بن سليمان كانوا يستقرون في الأرض في أسراب من شدة الحر وكانوا في مكان لا يستقر عليهم البناء فإذا زالت الشمس خرجوا إلى معايشهم. قال الإمام ابن جرير في تفسيره ووجد ذو القرنين الشمس تطلع على قوم لم يجعل الله لهم دون الشمس سترا وذلك أن أرضهم لا جبل فيها ولا شجر ولا تحتمل بناء فيسكنون البيوت وإنما يغورون في الماء أو في المياه ويسربون في الأسراب. وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله ولما انتهى إلى مطلع الشمس من الأرض كما قال تعالى وجدها تطلع على قوم أي على أمة لم نجعل لهم من دونها سترا أي ليس لهم بناء يكنهم ولا أشجار تظلهم وتسترهم من حر الشمس. القول الثاني أن الشمس دائمة الطلوع عليهم فأكثر زمانهم النهار.
قال العلامة الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله: وإما لكون الشمس دائمة عندهم لا تغرب عنهم غروبا يذكر، وهذا موجود في بعض البقاع من الأرض، إلى يعني معروف في بعض البقاع من مثل النرويج وغيرها الشمس مستمرة عندهم حتى قيل يعني وقت طويل. فقيل هذا، قيل أن الله لم يجعل لهم من دونها سترة، يعني أن الشمس لا تستتر عنهم بل هي دائمة الطلوع عليهم. هذا أحد الأقوال. والقول الأول أنهم ليس لهم أبنية، لأن أرضهم التي هم عليها هشة لا يستقيم عليها البناء. وقوله تعالى: كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا، كذلك الكاف للتشبيه، واختلفوا في المشبه به والمشار إليه. فقال الزجاج: يجوز أن يكون التقدير وجدها تطلع على قوم كذلك القبيل الذين كانوا عند مغرب الشمس، وأن حكمهم حكم أولئك، يعني كما وجد قوما عند مطلع الشمس لهم حالة عند مغرب الشمس، وجد أيضا قوما لهم حال وأمور عند مطلع الشمس. والمعنى كما بلغ مغرب الشمس فكذلك بلغ مطلعها. والمعنى أن المشبه به، والمقصود أن المشبه به شيء تضمنه الكلام السابق، لذلك يصح الوقوف عليها. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. وقوله تعالى: وقد أحطنا بما لديه خبرا، قال مجاهد والسدي: علما، أي نحن مطلعون عالمون بجميع أحواله وتقلباته ومسيراته، لا يخفى علينا منها شيء، كما قال تعالى: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وقال جل وعلا: إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. وقال جل وعلا عن أنبيائه ورسله: ولا شك أن ذا القرنين كما قررنا في الدرس الماضي أنه من الأنبياء، من أنبياء الله الذين يوحي الله إليهم. قال جل وعلا في شأن الأنبياء والرسل: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول، فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. ثم قال جل وعلا: ثم أتبع سببا، أي لما أنهى الوقوف على أماكن من الأرض كثيرة حتى بلغ أقصى المغرب وأقصى المشرق. ومن بلغ المشرق والمغرب مع تباعدهما فهو لما بين ذلك أحرى وأدرك. وكل هذا ليقيم الناس على توحيد الله وطاعته، ويقهرهم عن طاعة الشيطان وشركه. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. فذو القرنين طاف الأرض حتى بلغ المشارق والمغارب، ثم أتبع سببا واتخذ طريقا لمكان من المعمورة عجيب، ليقف على خلق من خلق الله غريب، وإلى قبائل من بني آدم مفسدين غاية الإفساد، وقد تأذى منهم مجاوروهم أبلغ الأذى وأضناه، وسيكون لهم نبأ عجيب ضارب في الزمن مرهص بانتهاء الدنيا وقرب قيام الساعة، قد علمه ذو القرنين عليه السلام من ربه عن طريق الوحي، كما قد رجحنا أنه نبي يوحى إليه من عند الله، كما قال في آخر هذه القصة: قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. ما الذي يجعله دكاء؟ سد الذي فعله والذي أقامه.
وقوله تعالى حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا، قرئ بالفتح والضم سد وسد. وقال أبو عبيدة السد مضموم إذا كان مخلوقا، يعني من فعل الناس، إذا كان مخلوقا من فعل الله السد، فإن كان من فعل الآدميين فهو سد بالفتح. وهذا قول عكرمة والأخفش. وقال الأخفش المفتوحة أكثر اللغتين، يعني أكثر ما جاء السد، سد وليس سد. فالسد بضم السين وفتحها الجبل، ويطلق أيضا على الجدار كل ما يفصل فهو سد، يسد، لأنه يسد به الفضاء. وقيل الضم في الجبل والفتح في الحاجز في غيره يعني. والمراد بالسدين هنا جبلان عظيمان بينهما فرجة. قال ابن عباس رضي الله عنهما هما جبلان سد ذو القرنين ما بينهما حاجزا بين يأجوج ومأجوج ومن سواه. وقال وهب بن منبه هما جبلان منيفان في السماء، أي مرتفعان ارتفاعا شاهقا. وتعريف السدين في قول الله عز وجل حتى إذا بلغ إيش؟ بين السدين وجد من دونه. بين السدين، تعريف السدين من تعريف الجنس، أي بين سدين معينين معروفين الله عز وجل أخبره بهما واتبع طريقا آخر في مسيره حتى يبلغ إليهما. هذان الجبلان اللذان جعل بينهما السد وجعل بينهما الردم هما جبلان معروفان لذي القرنين، لأن الله عز وجل أرسله إليهما. وهذه الجهة التي سار إليها ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين، هذا غير جهة المغرب والمشرق، لأن الله عز وجل ذكرهما أولا ثم قال ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين، يعني هذا المكان ليس في المشرق ولا في المغرب، فيحتمل أن يكون في الشمال، يحتمل أن يكون في الجنوب، ولا يعلم المكان قطعا، لا يعلم المكان، لأن العلم بالمكان نعلم بهما ايش؟ مكان يأجوج وماجوج، ويأجوج وماجوج لا يعلم مكانهما حتى الآن. وقوله تعالى الله أعلم، الله أعلم. وقال تعالى وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. من دونهما الضمير يعود على ماذا؟ على الجبلين، جبلين اللذين هما السدين أو الذين هما السدان. وقوله قوما لا يكادون يفقهون قولا، قرأ الجمهور بفتح الياء يفقهون، أي لا يكادون يفهمون الكلام الذي يقوله الناس ويقوله ذو القرنين. قال ابن الأنباري قال اللغويون معناه أنهم يفهمون لكن بعد إبطاء، لأنه لا يكاد، هذا يدل أنه يمكن أن يفهم ولكن بعد إبطاء، وهو كقوله وما كادوا يفعلون فذبحوها، وما كادوا ذبحوها فعلوا بس ما كادوا، يعني أبطأوا وتأخروا. وقال المفسرون وإنما كانوا كذلك لأنهم لا يعرفون غير لغتهم. وقرأ آخرون بضم الياء وهي قراءة حمزة الكسائي يفقهون، يعني يفهمون غيرهم، فهم لا يستطيعون أن يمكن يفهموا ولكن لا يستطيعون أن يفهموا غيرهم. وقوله تعالى
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. الذين نادوا ذا القرنين عليه السلام وطلبوا عونه هم أهل تلك الناحية المجاورة للسدين ولقبيلتي يأجوج ومأجوج، والذين وصفهم الله بأنهم إيش؟ لا يكادون يفقهون قولا. فإنهم لما علموا قدرة ذي القرنين عليه السلام وتمكنه من الصعاب تقدموا بين يديه بطلب وبرروه بتبرير ظاهر، وهو أن هاتين القبيلتين القريبتين منهما مفسدتان غاية الإفساد، وأن الدواء الناجع هو سد يحجزهما فلا يستطيعون مجاوزته. ولسائل يسأل لماذا طلبوا من ذي القرنين عليه السلام أن يجعل بينهم وبين يأجوج ومأجوج سدا ولم يطلبوا منه مقاتلتهم ومنعهم من الإفساد؟ والجواب الله أعلم أنهم قد علموا أن ذا القرنين عليه السلام لو قهرهم ومنعهم من الإفساد والتعدي. أحد عنده جواب؟ إيه كثرتهم أو شيء آخر. أحسنت يا أبو. يقول يمكن يرجعون مرة ثانية. نعم، الجواب والله أعلم أنهم قد علموا أن ذا القرنين عليه السلام لو قهرهم ومنعهم من الإفساد والتعدي ثم بعد ذلك ماذا؟ سيرحل عنهم، لأن ليس هذه بلاده بل هو يطوف، سيرحل عنهم فيعودون، فتعود يأجوج ومأجوج للإفساد بعد ذلك، وقد يكونون بأشد، قد يكونوا بأشد من ما مضى. فكان اقتراح السد المنيع هو الآمن لهم، أن يوضع السد بينهم وبين هؤلاء القوم، يكون سد منيع آمن، وهذا السد صار آمنا لهم وليش؟ وللبشرية جميعا، يعني فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبة إلى يومنا هذا. لذا اقتضت حكمة الرب الحكيم سبحانه أن يبني ذو القرنين هذا الردم المحكم ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولتبقى هاتان القبيلتان محبوستان حتى يأتي وعد الله. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. لذا فإن قصة ذي القرنين عليه السلام تكتسب أهمية عظيمة لورود خبر يأجوج ومأجوج فيها، والمتأمل في آيات هذه القصة يدرك أن أكثر ما أبرز من حال ذي القرنين وقصته هو ما عمله في السد والردم على يأجوج ومأجوج، بل لعل إرادها كان لهذا. والآيات قبل الحديث عن يأجوج ومأجوج كانت كالمقدمة بين يدي الحديث عنه. لماذا نقول هذا؟ نقول هذا لأن الله سبحانه من على البشرية جمعاء من لدن ذي القرنين عليه السلام بحجز أولئك المفسدين الذين لو خرجوا لأهلكوا الحرث والنسل وعاثوا في الأرض كلها فسادا، وهم من القوة بحيث لا يدان لأحد بقتالهم، كما في الصحيح الحديث الصحيح أن الله يأمر نبيه عيسى عليه السلام في آخر الزمان إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم فحرز عبادي إلى الطور، ويبعث الله يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون، ثم يأذن الله بخروجهم في آخر الزمان قبيل الساعة، كما في قوله تعالى
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. وصحت بذلك الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، كما في الصحيحين عن أم المؤمنين زينب بنت جحش رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فزعا يقول لا إله إلا الله ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعه الإبهام والتي تليها، يعني هكذا. قالت زينب رضي الله عنها فقلت يا رسول الله نهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. فأشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى يأجوج ومأجوج في هذا الحديث الصحيح، وأنهم لا يزالون يحاولون أن يفتحوا هذا السد، فهنا قد فتح منه قليل، فالأمر محدق، الخطر محدق، ويل للعرب من شر قد اقترب. ويأجوج ومأجوج من الكثرة والتناسل العجيب الذي لديهم ما جاء في بعض الروايات أن الواحد منهم يولد له 1000 من صلبه، 1000 من صلبه، كما أخرج ابن حبان من حديث عبد الله بن مسعود يرفعه إن يأجوج ومأجوج أقل ما يترك أحدهم لصلبه 1000 من الذرية. وهذا الأثر وإن كان فيه ضعف إلا أن الحافظ ابن حجر رحمه الله لما ذكر الأحاديث التي تدل على كثرتهم قال لكن لبعضها شاهد صحيح ومن هذا الحديث، فهم يعني إذا كان الواحد منهم يولد له 1000 من صلب الأقل منهم فكيف يكون عدده؟ ويأجوج ومأجوج من جهة اللغة اسمان قيل أنهما أعجميان فلا اشتقاق لهما في اللغة العربية، وقيل عربيان ويكون اشتقاقهما من أجت النار أجيجا إذا التهبت، أو من الأجاج وهو الماء الشديد الملوحة المحرق من ملوحته. وقيل عن الأج، وقيل من الأج وهو السرعة، سرعة العدو، فهم أيضا فيهم سرعة عجيبة. وقيل مأجوج من ماج إذا اضطرب، وهذه كلها تدل على الكثرة والسرعة، كل هذه من معانيها يأجوج ومأجوج. فإذا أراد الناس أن يدلوا على سرعة ألا سيضع النار كذا هكذا، هذه السرعة والكثرة كلها تدل عليها لفظة يأجوج ومأجوج. وقرأ الجمهور ياجوج بدون همز وماجوج، وقرأت قراءتنا حفص عن عاصم يأجوج ومأجوج بالهمز. وكل ما ذكر من اشتقاق هذه الكلمة يأجوج ومأجوج فهو من ماج بمعنى اضطرب وكثر وازدحم، الازدحام الموج، يقول الناس كالموج يعني كثيرون، فيدل على كثرتهم. والله عز وجل قال في بعد هذه القصة وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا، وذلك عند خروجهم كما ذكر المفسرون. ويأجوج ومأجوج قبيلتان من البشر من ذرية آدم من ولد يافث بن نوح. ما الذي يدل على أنهم من ولد آدم؟ ما ثبت في الصحيحين أن الله تعالى يقول يا آدم فيقول لبيك وسعديك، فيقول ابعث بعث النار، فيقول وما بعث النار؟ فيقول من كل 1999 إلى النار، يعني 1 بالألف الذي ينجو وواحد إلى الجنة. فحينئذ يشيب الصغير
وتضع كل ذات حمل حملها، لأمر مهول. فيقال إن فيكم أمتين ما كانتا في شيء إلا كثرتاه يأجوج ومأجوج، يعني أنهم من أكثر أهل النار. فهذا يدل على كثرتهم. إذا كان الذي يدخل النار من بني آدم 999 وواحد ينجو، فلما شق على الصحابة هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن فيكم أمتين ما كانتا في شيء إلا كثرتا يأجوج ومأجوج. وهذا يدل على أن يأجوج ومأجوج أنهم من أهل النار، وقد ذكرهم الله تعالى في موضعين من القرآن، في هذا الموضع الذي هو موضع سورة الكهف، والموضع الثاني في سورة الأنبياء في قول الله تعالى: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. وقصة يأجوج ومأجوج وما ذكر الله عز وجل فيها قد خاض فيها الناس خوضا عظيما وتكلموا كلاما باطلا إلى يومنا هذا، وهم الناس يخوضون فيها ويأتون فيها بالأمور المنكرة الباطلة. حتى سمعت أحدهم، وهو كما قلت لكم قبل، واحد طبيب ليس عنده معرفة وعلم بالشريعة، يسألونه، يقابلون معه يسألون عن يأجوج ومأجوج، ويقول إنهم الأعاصير والبراكين التي تحدث هم يأجوج ومأجوج. فيحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون في كلام الله وكلام رسوله القول الباطل. هذا وأفضل الصحابة وأعلمهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه يقول: أي سماء تظلني وأي أرض تقلني إذا قلت في كتاب الله ما لم أعلم. فلا يجوز أن يقال في كتاب الله بمثل هذه التخرصات وهذه الأمور الباطلة، يتهوك الناس في هذا الكلام الباطل الخطير، فإن هذا من الباطل. فيجب أن نعرف الآيات ونعرف الأحاديث، ولذلك سنقف مع قصة يأجوج ومأجوج، والوقت انتهى، فإن شاء الله نكمل في الدرس القادم عن يأجوج ومأجوج وما جاء في الكتاب والسنة عن هذه القبيلة، ومن الأحاديث الثابتة الصحيحة التي نقف عندها ولا نتجاوزها. فلن نأخذ بالروايات الإسرائيلية التي في الغالب أنها لا تصح وتخالف ما عندنا، ولا أيضا نرد الأحاديث الثابتة الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم ونؤولها تأويلا باطلا كما يفعل بعض الناس. فيجب علينا أن نعرف ذلك وأن نقف عند ما أوقفنا الله عز وجل ورسوله عنده من الكتاب والسنة. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.